أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. سبحان الله. ما شاء الله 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 يا حبيبي. أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. سبحان الله. ما شاء الله بارك الله. فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. سبحان الله. الله تعالى أجمعين. الله يحفظك. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. الله أكبر. أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة ما شاء الله زبردست. ما شاء الله ما شاء الله. واعلموا أن فيكم رسول الله
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ واعلموا أن فيكم رسول لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر آمين حياك الله فضلا من الله والله عليم حكيم. سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما ما شاء الله فأصلحوا بينهما فأصلحوا بينهما
فأصلحوا بينهما أحسنت يا شيخ ما شاء الله صلى الله عليه وسلم. وإن فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله أحسنت يا شيخ ما شاء الله. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله فإن فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا
الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم ما شاء الله ما شاء الله. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا ما شاء الله يا حبيبي. الله يفتح عليك. ما شاء الله. واتقوا الله لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله يا ربي. جزاكم الله. حياك الله حياك الله يا شيخ حياك الله. زادك الله من فضلك يا مولانا. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل
فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ألم نشرح لك صدرك لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. لا
الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله ما شاء الله. الله اكبر. كلا إن الإنسان اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله.